بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله نخدمو هاد l'exemple، أو يبان شوية compliqué mais en fin de compte ماشي compliqué قاع. Il suffit برك de comprendre le principe كيفاش نخدمو، من بعد كامل les pièces كيف كيف. Bon، هما عطاونا هنا le plan de face، هاوليك. نبداو على بركة الله، نديرو le plan de face. نبداو كل حاجة وحدها، نبداو بهذا ال rectangle هذايا، ومن بعد نبوسيوه لهنا، ومن بعد نبداو نديرو عفايس. Donc نقربو باش نشوفو les cotations. ال rectangle هذا شحال فيه؟ عندنا la longueur 15 plus 10 plus 15، 40، وال 15 55، وال 15 70، 70، والعرض 25، هاوليك. Donc نديرو un rectangle تاع 70 25 تا هنا 70، وهنا 25. نروحو étape par étape. OK، وال bossage تاعو شحال؟ هالي 15 plus 15، 30، plus 10، 40، 55، 55 plus 30 معناتها 85. نبوسيوه 85، ندير ليه 85. OK، c'est bon. هذا ال rectangle برك مازال ما رسمناش هذا. دوك نجو عليه هنا، نديرو هنا l'esquisse. Normal نرسمو هذا ال rectangle هكذا، نزيدو نرسمو هذا نمط ال rectangle. دوك نكوتيو هنايا نشوف شحال هنا كاين 15، 15 من 25 معناتها 10، هادي 10 هكذا. وهنا شحال كاين؟ كاين 30، 50، 50 من شحال؟ 30، 50 من 70 معناتها 20. Donc هنايا كاين 20. هذا totalement content. مازال هذا كاين هنا 5 و 10 و 5، 30، هادي فيها 30. فيها 30. هنا شحال كاين؟ هناك 10، هنا 10. هكذا. العرض هاوليك 5. Donc une fois نديرو هكذا تولي totalement contraire normalement. C'est bon هكذا. دوكا نجو l'extrusion، نديرو selected contour، سيليكسيونيو هذا برك، هذا مازال. هذا شحال؟ هاليك 15 برك، نخيرو 15، هذا 15، c'est bon. هاوليك مازال. دوك هذا شحال؟ هذا نخلوهم بعد. دوك نجو لهنايا 30، 30، 20. هكذا. هذا شحال نحيوها ب 30. هاي 30 15 و 15. هايديك هكا نجو لهاد la face. نديرو l'esquisse. Normal نرسمو un rectangle. عندنا الاخرى تاعو 15، هاوليك 5 5 ماشي 15، 5 5. الاخرى تاعو 15. ومنا 30، هاوليك 30. دوك يولي totalement 30 هكذا. Bon هادي راهي رايحة حتى للهيه. هايديك هذا هنا درنا هادي. Donc هنايا هاديك الاخرى نعاودو نولو l'extrusion الاولى هادية. Selected contour، sélectionner le contour. هنايا نخيرو هادي حتى لهنا. حتى لهنا هاديك. 20 ماشي 30، غلط. هنا 20 ماشي 30، غلط. ما شفتش من هاي فيها 20. نعم ماشي مشكل، معليش نديرو هادية باش يعاود يكمل. هادي خلاص c'est bon هكذا. دوكا واش مازال نديرو؟ هادي نجو نديرو l'esquisse هنا normal، نرسمو هادي هايديك. هكذا من بعد نكوتيو طلع من ال centre هذا لهنا هايلك 10، منا لهنا 10، وعندنا diamètre 10. وما بين هادي 5 من لهنا 5. ومن هادي 20. هادي 20 c'est bon. نزيدو نرسمو un rectangle هنايا. هكذا. نكوتيوه 20 تاني، هذا تاني 20. C'est bon. Extrusion نحيو ال matière هادوما حتى لتحت هاديك هكذا هاديك. واش مازال نديرو دوك هاد ال cercle وهادي برك نديرو هنا l'esquisse normal ونسمو un cercle diamètre 20 وعندنا من لهنا 15. وعندنا من لهنا 15. هنا 15. Donc c'est totalement contente. C'est bon. Extrusion. هكذا خلاص هكذا انا كملنا كاع، مازال غير هادي نوعديك باش نرسمو هادي. غنجو لهنايا نديرو l'esquisse هنا ونرسمو un rectangle او يبدا من la fin هكذا. هكذا نكوتيو شحال عندنا 40، هادي 15 10 15 40 والعرض 30. العرض 30. وكان نجو نديرو un demi-cercle. لا مازال ماشي demi-cercle، عندنا قبل هكذا ومن بعد demi-cercle من بعد هكذا. C'est bon. Donc نكوتيوهم عندنا شحال هنا 15، هاديك هادي 15. هادي 15 هادي 15. وعندنا هادي 10. هكذا. وعندنا هادي 5. Donc هما ولاو totalement contrôle. C'est bon. هكذا. نحيو هادي هكذا نبوسيوها l'autre côté، غنبوسيوه 15 15. هكذا نديرو هنا l'esquisse نرسمو deux rectangles هادوما ونخرجوهم ب 9 وهذا ما كان. نجو هكذا هكذا. Bon, شحال؟ 15. هذا 15. وهذا 8. Voilà. C'est bon. كنديرو هذا، نبدو هادي contrôle مع هادي colinéaire هكذا، وهادي مع هادي نديروها égal. هانيك c'est bon. هادي مع هادي égal. هادي contrôle مع هادي égal. C'est bon, راهو totalement content. دوكا bossage نخرجوه بشحال؟ هاليك 9، نخرجوها ب 9 برك. هاليك نديرو merge result. هاليك دوك واش مازال؟ مازال غير هادي، هادي ساهلة. واش نديرو؟ نكريو un plan. شحال هنايا؟ 15 و 10، 25 معناتها 20، نص تاع هادي. كريو un plan، نديرو نبدو هاد ال plan، نروحو وين راهي référence plane parallèle، نديروه ب 20 flip offset. هاو يجينا هنا سوا سوا. OK، نديرو l'esquisse في هاد ال plan، هما الأ، ونرسمو هانيك هنايا حتى لهنا هكذا. نغلقو l'esquisse. C'est bon. دوكا هذا راه قد هذا حتى لهنا. Donc هادي هنايا coïncident هكذا، ها totalement contraint. نجو ال feature، نديرو extrusion فيه 4، نديرو 4. Mais هنا كاينه حاجه نديروها mid plane، plan milieu، باش يدي deux à gauche deux à droite. هاي ليك هكذا. انا كملنا la pièce تاعنا. هاي ليك هادي هي la pièce تاعنا. نديرو la vue isométrique ونشوفو. هاي ليك هاي سوا سوا. هنا نكونو لحقنا la fin تاع la vidéo. ان شاء الله تكون عجبتكم. نتلاقاو في d'autres vidéos ان شاء الله. ما تنساوش abonnez في la chaîne وبارطاجيو مع اصحابكم، ان شاء الله كامل يستفادوا. والسلام عليكم ورحمه الله.